encore une autre vidéo qui concerne les étudiants de première année ST. C'est le TP Chimie numéro 2, préparation d'une solution. إذا أول حاجة في التيبي هذا اللي لازم نعرفوها إنه pour préparer une solution عنا deux méthodes. يا إما à partir d'un composé solide يعني راح نديرو la dissolution راح نديرو الذوبان يا إما عن طريق une autre solution اللي تكون عندها لا كونسنتراسيون معروفة يعني لهنا راح نديرو لا ديلوسيون التمديد. نروحو نشوفو لا بارتي الاولى à partir d'un composé solide. اول حاجه باش راح نحضروا محلول لازم يكون عندنا لو فوليوم ولازم تكون عندنا لا كونسنتراسيون. يعني في التي بي يمدلنا لو فوليوم اللي حايبين نحضروا المحلول هذا ويمدلنا لا كونسنتراسيون نتاعو. واش الحاجه اللي ما عندناش هي لا ماس. اذا اول حاجه لازم نحسبوا لا ماس. اون فوا نحسبوا لا ماس رايحين نوزنوها ورايحين نحطوها في لافيول. لو ماتيريال اوتيليزي راح نستعملو لا فيول دو جوجي. بون كاين دو 1 لتر كاين دو 100 مليلتر اي فيول. دوكا سا ديبون تي بي نتاعنا سا ديبون كل استاذ واش يدير. اون فوا on a pesé la masse نتاعنا حسبناها ونوزنوها رايحين نحطو هذيك لا ماس في لافيول نتاعنا. من بعد واش نديرو رايحين نحطو في لافيول رايحين نحطو لو ديستيلي رايحين نحطو الماء المقطر. بيان سور رايحين نحطو جوست لا مواتي. علاش نحطو لا مواتي؟ باش نقدروا نرجو. دونك نحطو لا مواتي دو لو ديستيلي يعني لكن كان كنا نحوسو على ان فوليوم دو 100 مليلتر نقدروا نحطو 40 ولا 50. ومن بعد نغلقو لا فيول نتاعنا ونبقاو نرجو حتى يدوب هذاك حتى تدوب الكتله تاعنا كومبليتمون. اون فوا يدوب لو سوليد رايحين نكملو بلو ديستيلي حتى نوصل لو تري دو جوجي. على خاطر ماه في لا فيول ما عندهاش تدريجات وانما عندها تدريجه واحده هي لو تري دو جوجي. هذاك لو تري اون فوا وصلنا له يعني رانا وصلنا لو فوليوم فولو. يعني باغ اكزومبل لكن كانت تعبي 100 مليلتر يعني سي بون رانا وصلنا ل 100 مليلتر. لكن 1 لتر يعني وصلنا 1 لتر. هذه هي لا بارتي الاولى. لا دوزيام بارتي يقولنا ا بارتير دون سوليوشن راح نديرو تمديد. يعني راح تكون عندنا اون سوليوشن مير. هذه لا سوليوشن مير بيان سور باغ اكزومبل عندنا اون سوليوشن مير اللي هي تاع راح نديرو درك حنايا HCl هي 100 مليلتر. لا كونسنتراسيون ميتال تاعها 0.1. من هاد المحلول رايحين نحضروا محلول تاني اللي هو محلول بنت. احنا واش نعرفوا في التمديد رايحه يكون لا دوزيام تكون لا دوزيام سوليوشن تكون خفيفه بارابور لا بروميير سوليوشن. واش معناتها لا كونسنتراسيون تاعها تكون صغيره بارابور لا كونسنتراسيون دو لا سوليوشن مير. بصح عندنا الان كمية المادة n سوليوشن مير راح تساوي n سوليوشن في. درك على حنايا واش رايحين نديرو على هذا الاساس رايحين نحضروا محلول تاني. قلنا اذا المحلول التاني راح يمدلكم لو فوليوم نتاعو ويبدلكم لا كونسنتراسيون. درك احنا وينو المشكل كيما في لا بارتي الاولى. لا بارتي الاولى قلنا بور بريباري لازم نعرفو كمية المادة لازم نحسبوها ونوزنوها. درك سي لا ميم شوز. احنا درك لا ما رايحينش نعبيو باغ اكزومبل لا سوليوشن مير هي لو فوليوم تاعها 100 مليلتر. احنا درك لا ما رايحينش نعبيو نص باغ اكزومبل لا مواتي دو فوليوم باغ اكزومبل نعبيو 50 مليلتر ولا 40 ولا 30 جوغ او هازار. نو هذاك لو فوليوم هو اللي رايحين نحسبوه. باش نحسبوه نطبقوا القانون n سوليوشن مير تساوي n سوليوشن في. يعني C1 في ال V1 تساوي C2 في ال V2.
من هذا القانون نقدر نخرجوا الفي 1. الفي 1 هذاك هو مش لو في توتال دو لا سوليسيون مير، وانما هو الفي اللي لازمنا باش نحضروا محلول بنت تكون يكون التركيز نتاعو والحجم معلومين. نروح نشوفوا دركا لا بارتي résultat et calcul. La première question يقولنا quelle est la masse nécessaire pour la préparation de la première solution. يعني الكتلة اللي لازمنا باش نحضروا المحلول الأول. La deuxième question, quelle est la normalité de cette solution? La troisième question, calculer l'erreur sur la normalité de cette solution. Quatrième question, quel est le volume nécessaire pour la préparation de la deuxième solution? Cinquièmement, quelle est la normalité de cette solution? Bon, la solution l'oula هي NaOH ou la deuxième solution يعني la partie الثانية c'est le HCl. يعني حضرنا المحلول الأول بقياس plutôt بوزن كتلة NaOH وذوبناها في l'eau distillée. La deuxième partie من la solution mère du HCl on a préparé une autre solution phi بحيث تكون معروفة الحجم ou la concentration. Donc voilà la solution du TP. On a la masse nécessaire pour préparer la solution. لازم نلقاو العلاقة اللي تجمعنا بين la masse ou la masse molaire ou le volume ou la concentration molaire parce que يمدها لنا. إذا العلاقة هي CM تساوي M على M في V. من خلال هذه العلاقة نقدروا نخرجوا الام نتاعنا، اختار مدلنا السي ام مدلنا الام ومدلنا الفي. درك نتوما في اللي تي بي كي تلقاوه باغ اكزومبل كاتب لكم كيما هنايا باغ اكزومبل 0.1 ام، كيقول لكم 0.1 ام معناتها هو التركيز المولي، معناتها 0.1 مول على اللتر. لا دوزيام كيسيون يقول لنا لا نورماليتي دو NaOH. بون لا نورماليتي قلنا هي ديما نخدموا بالقانون CN يساوي CM في زد. باش تعرفوا كيفاش جبنا القانون هذا رجعوا شوفوا لا فيديو اللي درتها من قبل، جي اكسبليكي كيفاش لقينا هاد لا ريلاسيون. CM هي لا كونسنتراسيون مولير، وبالزيت قلنا في حالة يكون عندنا اساس هو عدد ال OH- واذا كان اسيد هو عدد ال H+. نروحوا لا troisième question اللي هي l'erreur sur la normalité. ديما باش تحسبوا باغ اكزومبل كيقول لكم ديروا لي l'incertitude sur la normalité ولا sur la concentration massique ولا la concentration molaire. اول حاجه نروحوا نديروها نكتبوا القانون. احنا عندنا لا نورماليتي، دونك لا نورماليتي واش تساوي؟ لا نورماليتي هي CN تساوي Z في CM. من بعد واش نروحو نديرو؟ احفظوا لي زيتاب هادو. عندكم الالين اشتقاق والدلتا. اول حاجه راح ندخلوا الالين على الطرفين، واش تولي لكم الين سي ان تساوي الين زد زايد الين ام ناقص الين ام ناقص الين في. من بعد بيناتهم العلاقه هي نورمالمون تكامل دي سي ان باغ اكزومبل لا سي ان هو الين سي ان. اذا نروحو نوليو نشتقو دي سي ان على سي ان تساوي دي زد على زد. زد علاش يروح بالصفر؟ باسكو عدد ثابت. ومن بعد من الاشتقاق راح نروحو للارتياب. الارتياب الرمز تاعو هو دلتا. اذا تولي عندنا دلتا سي ان على سي ان تساوي دلتا ام على ام زائد دلتا ام على ام زائد دلتا في على في. عندنا لو موان يولي بلس. هذا كامل هو الارتياب النسبي. ومن بعد كي قلنا الارتياب المطلق هو هذا برك، هو دلتا سي ان. يعني دلتا سي ان تساوي سي ان في هذا في المجموع هذا. La quatrième question qui قالنا le volume nécessaire pour préparer la deuxième solution. قلنا راح في التمديد عندنا n solution mère تساوي n solution phi. إذا يولي عندنا القانون C1 في V1 تساوي C2 في V2. وحنا قلنا ما نحتاجوش هذا لو فوليوم كامل هذا توتال، وانما من لو فوليوم هذا توتال رايحين نعبيو ان فوليوم. هذاك لو فوليوم نعبيوها على دون بيبيت
اون فوا نحسبوه نعبيوه بون بيبيت ونحطوه في لافيول الثانيه pour préparer la solution في بون مثلا نلقاو نلقاوه 10 مليلتر. 10 مليلتر نعبيوهم بلا بيبيت ونحطوهم في لافيول ومن بعد نكملو بلو ديستيلي حتى نوصلو لو تري دو جوجي. اون فوا وصلنا له معناتها وصلنا 100 مليلتر. بيان سور لهنا هاو الفي 1 عندكم السي 2 عندكم بون باردون لهنايا سي 2 ماشي سي 1. اذا تولي عندكم سي الفي 1 تساوي سي 2 في الفي 2 على. pour la question de la normalité du HCl la même chose. قلنا لا نورماليتي سي ان هي سي ام في الزد. الزد هذا اذا كان عندنا ان اسيد قلنا هو لو نومبر دو اش بلس. قلت لكم ديما باش تعرفوا قداه الزد اكتبوا معادله التفكك للحمض ولا الاساس اللي مديهولكم. نورمالمون هذا واش كاين pour le TP préparation d'une solution. j'espère تكونوا فهمتيو.